بلشت؟ صباح الخير. هذا البطل خلى بالونه. البالونة ايش قد بقت عندك؟ 9 اشهر. ايش قد كان وزنك من حطيناها؟ 110. 110، وهسه ايش قد؟ 69، تبارك الرحمن، يعني من 10 الى 69 ويا البالونه. بس مو حط البالونة وراح قاعد ببيتهم، حط البالونة وبقى يتابعنا كل شهر يجينا، هو من واسط البطل. كل شهر يجينا نشوفه ونشيكه، والامور هسه كلش حلوة، واليوم موعد رفع البالونة، الامور زينة؟ زين. كانت الفترة ذيك كلها حلوة؟ اي. حياة غيرت ويا الضعف؟ اي. صار اختيار الملابس بشكل سهل؟ الله يعطيك العافية ان شاء الله، واريد تسلم لي على ابوك كلش هواية. Okay؟ Thank you.